السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة مطبخ أم نضال. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصلنا اليوم وصفة سهلة سريعة ووصفة مالحة. فاللي متبعيني في انستغرام فعرفوا كيفاش حضرت هذه الوصفة. يعني تشهيت شي حاجة مالحة صوبتها وقلت علاش لا نصور، الى صدقات غادي نبارطاجيها معكم، ما صدقاتش غادي نمسح لي فيديو. وفعلا كانت جات رائعة وكنت شاركتها معكم في لي ستوري. وطبعا الا كنتو باغيين تتبعوني في انستغرام فحسابي هو كويزين ام نضال، غادي نخلي لكم في صندوق الوصف، ونخليكم دابا مع الوصفه وفرجه ممتعه. اذا على بركه الله غنبدا اول شيء بالعجين. فكنحتاج 300 غرام ديال الدقيق اللي خلطته بين الدقيق الاصفر ودقيق الفورس، يعني نديرو 150 او 200 غرام 100 غرام، على حسب الاختيار ديالكم. وايضا هنا انا استعملت دقيق القمح الكامل فقط، ربلته يعني حيت منه النخاله واستعملته، سينو استعملوا الدقيق الاصفر. كنضيف واحد المعلقه صغيره ديال الخميره، وكنضيف يعني ما نكثروش الخميره باش ما تنفخش لينا بزاف هاد الفطيره ديالنا. كنضيف واحد العلبه ديال الياغورت طبيعي، طبعا الا توفر عندكم ما توفرش. كنعوضوه بكاس ديال الحليب، وكنضيف واحد المعلقه ديال بودره الحليب. كنعجنوا العجين ديالنا وكندلكوه مزيان، وهنا كنعجنوه بالماء دافي. وكاخر مرحله من بعد ما كندلكوه فكنضيفوا الزبده وكنحاولوا ندلكوها شويه مع العجين، يعني كنضيفوا تقريبا واحد المعلقه ديال الزبده. فهذه يعني اضافه كنقولها لكم دائما في اي عجين حضرتوه للفطائر ديالكم، ضيفوا هكذا معلقه ديال الزبده في الاخير صافي. وكنغطيو العجين ديالنا وكنخليوه كيرتاح. غادي نحضروا الحشوه كما كتشوفوا. خديت مقله وضعت فيها زيت الزيتون، قطعت البصله شرائح والبوارو. فهنا يعني الاشياء المتوفره عندكم حضروا بها الحشوه ديالكم. كنضيف الملح والبزار وكنحرك حتى كتدبل ليا هاد البصله مع البوارو. ثم هنا كنضيف خيزون اللي حكيته بالحكاكه ديال مطيشه، والفلفله الوان اللي قطعتها لقطع صغيره جدا. كنضيف ايضا الزيتون مقطع، وكنبداو مره مره كنحركوهم حتى كيطيبوا. وكاخر مرحله قبل ما نطفيو على المقله ديالنا فكنضيف التوابل. فكنضيف شويه ديال التحميره، كنضيف شويه ديال الكمون، شويه ديال البزار والملح. ايضا كنضيف شويه ديال الزعتر، وكنضيف عطريه خاصه بالمملحات. بالنسبه للعطريه تلقاوها عند فاروق. وكنحرك هاد التوابل مع هاد الخضر مزيان. كنضيف واحد العلبه ديال الطون اللي مصفي من الزيت. هنا ممكن تعوضوا هاد الطون بالدجاج، ممكن تعوضوه بالكفته، يعني الدجاج مقطع قطع صغيره اولا الكفته اللي متوفر عندكم. وكنضيف شويه المعدنوس مقطع، كنحرك مزيان حتى كيتخلطوا، وكنطفي على المقله ديالي. كنرجع للعجين. فهنا كنفرش هكا طابي سيليكون اولا فوق الطاوله ديالنا. كنرش شويه ديال الدقيق وكنقسم العجين لجوج ديال الكرات، وكنحاول نبسط العجين بالمدلك. فهنا غادي نستعمل انيه ديال 30 على 40. دونك غادي نحاول نبسط العجين يعني على حسب الانيه اللي غادي نستعمل. وهنا كترش شويه ديال الدقيق باش ما يلصق لكمش العجين. دهنت الانيه بشويه ديال الزبده وصافي كنوضع فيها العجين. كنحاول انني نزيد نبسطو ونقادو على حسب الانيه باش تجيني هكذا الفطيره تجي مقاده متوله صافي. وكنتكها بالشوكه اولا بفورشيط، يعني كنتقبها. كناخد صلصه ديال الطماطم هكذا، ممكن تستعملوا الجاهزه اولا تحضروها في البيت. وكنحاول انني نبسطها فوق العجين مزيان. كنوزع فوق منها الحشوه اللي حضرت، وكنطلق الكره ديال العجين الثانيه. كنطلقها بنفس الطريقه يعني باش تجيني قياس الانيه اللي كما قلت لكم 30 على 40. وهنا المقطع اللي كنغطي فيه الفطيره كانت لاكارط عمرات وطفات الكاميرا ما رديتلهاش البال. فكنغطيوها وكنحاول هكا غير بجوج صبعان ديالي كندور على الجوانب باش كنسدهم، وكنعاود نتكهم شويه بفورشيط باش كيتبتوا مزيان صافي. وهنا كما كتشوفوا هذا اضافه، يعني كنقطع هكا الفطيره باش كنعطيها واحد المنظر جميل باش غادي نزينوها كما كتشوفوا كما غتشوفوا. فكندهنها باصفر البيض اللي خلطته مع شويه ديال الخل وشويه ديال التحميره باش كتعطينا داك اللون الاحمر. ثم كنرش شويه ديال الفرماج محكوك
ثم خديت هنا مطيشه اللي قطعتها دوائر رقيقه جدا، وحاولت نزول هذيك الزريعه، يعني كل دائره كنحيد لها زريعه باش ما تطلقش ديال الماء فوق العجين. صافي كنوضعها فوق كل قطعه، وكنوضع فوق منها ربع ديال يعني قطعه ديال جبن ساندويتش كنقطعوه على 4 وكنوضعوه فوق مطيشه. كنزين الجبن بشويه ديال الخشخاش وكندخلها للفرن، وكما شفتوا يعني الجوانب حتى هما كنزينهم شويه ديال الزنجله. هنا كما كتشوفوا من بعد ما بدات كتحمر ليا الفطيره، فخديت جبن، انا خديت جبن الغاكليت وقطعته بشكل طولي وضعته فوق دوك البلايص اللي قطعت فيهم العجين. الا ما توفرتوش على هذا الجبن ممكن تستعملوا جبن ساندويتش دائما، يعني قطعوه بشكل طولي ووضعوه صافي. وكنزين دائما بشويه ديال الخشخاش وكنخليه يذوب، وفي نفس الوقت كتكمل هي انها تحمر. ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الفطيره ديالنا. اذا هذا الشكل النهائي ديال الفطيره ديالنا، فطيره عائليه يعني كتوجدوها كما شفتوا بطريقه سهله سريعه، والاهم انها نتيجه رائعه جدا لذيذه. فغادي نقطعوها باش تشوفوا الشكل ديالها، واللي رائع انها كتجي خفيفه يعني والعجين كيجي رائع جدا، كيجي رقيق. فيعني ما كتحسوش انكم ملي كتاكلوها ما كتحسوش انكم كتاكلوا غير العجين، ولكن كتاكلوا العجين اللي رقيق وفي نفس الوقت كتحسوا بالحشوه. فوصفه اللي سهله رائعه وكتستحق التجربه ديالكم، وانا في انتظار يعني التطبيقات ديالكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي لايك، تعليق، اشتراك في القناه، وايضا المزيد من وصفات زروا موقعي اللي هو www.cuisine-omida.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيفوس اوميدا سواء بالعربيه ولا الفرنسيه. مرحبا بكم دائما بالصحه والراحه.